النملة قاتلة ما وحلة، هاي النملة قاتلة ما وحلة، هاي النملة قاتلة حلب، هاي النملة قاتلة ما وحلة. مرحبا خولي ليبو. أهلا يا خولي يا سيبا، أهلا تفضل. هاي دي قاتلة حلل. ايش عم تعمل يا خولي؟ أنا قتل نمل يا خولي، يحرق رفع ايش في نمل. هادي نملة خالي، هادي نمل. لا لا لحظة لحظة روق، هيدي قتلة ما وحلال يا خولي، هيدي قتلة حلال. معقول يا خولي؟ ما نعمل نعمل، معقول في نمل قتله حلال ونمل قتله ما وحلال؟ ايه معلوم يا خولي يا سيبا، هيدي النملة عادية قتلة ما وحلال، هيدي نملة طيار، نملة طيار يا خولي. خولي في نملة على كتفك يا خولي. طيار؟ لا لا اتركها اتركها عن رباية. لك خولي ليبو، قول لي مبروك. عايش. اجاني منحة من السفارة الاسبانية وبدي سافر على اسبانيا اتعلم هونيك كيف بيسوقوا طيارة. ايه مبروك يا خولي يا سيبا، وبس تخلص دراستك باسبانيا ايش بتصير تشتغل؟ ايه بيجي على لبنان وبتوظف بالمطار وبسوق طيارة. حلو، يعني إذا حدا سألني ايش بيشتغل ابن أختك سيبا يا ليبا بقول له سيبا طيار. مزبوط يا خولي. وهيدا ذكر نمل وقتله حلال. طيار يا عوني يا خاين. يا خولي، يا خولي. وهيدي نملة سيبا وقتلها حلال.